عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده ان شاء الله هناخد درس جديد من دروس ادوبي فوتوشوب، بس الدرس النهارده مختلف جدا. درس النهارده مراجعه شامله لبرنامج الفوتوشوب، مختصره في تصميم مثلا كارت شخصي او بانر او حاجه. فازاي نعمل تكست، ازاي نعمل ارضيه، ازاي نغير لون، ازاي نعمل كونتراست بين الالوان وبعضها ماتشنج كده. فما تفوتوش الفيديو ده ولا ثانيه، عشان الفيديو ده مهم، لان اللي ما شافناش قبل كده هيلاقي النهارده ملخص لكل الفيديوهات اللي فاتت. يمكن حوالي 80% من الفيديوهات اللي فاتت هيلاقيها في الدرس بتاع النهارده. وان بنطلب منكم بس ان انتوا تدعموا القناه، ولايك وشير وسبسكرايب، وفعلوا الجرس على كل عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ الفيديو. نبدأ بسم الله. ازاي نعمل تصميم زي اللي قدامنا ده؟ طبعا الفكرة ان احنا مش بنعمل تصميم كارت شخصي او بنعمل تصميم بانر او حاجة للسوشيال ميديا، لا احنا بنعمل تطبيق على اللي احنا عملناه في الكورس. فطبعا ازاي تعمل تكست، ازاي تعمل باك جراوند، ازاي تاخد الصورة وتحطها في التصميم. الحاجات ديت كلها تعتبر مراجعة على الكورس اللي احنا عملناه. طيب انا عندي الشكل ده كارت شخصي او بيزنس كارد. الكروت الشخصية انواع كتير وخامات كتير وحاجات كتير، لكن احنا طبعا مش هو ده موضوعنا. احنا موضوعنا ازاي نبدأ التصميم، وازاي ناخد مقاس، وازاي نحط عليه البيانات بتاعتنا والصورة بتاعتنا اللوجو بتاعنا. طب عندنا الكارت ده بيتكون من ايه؟ اول حاجة خالص مقاسه، تاني حاجة البيانات اللي عليه، اسم العميل او اسم الشركة او الجيم او المطعم او اي حاجة، وبعد كده هو بيعمل ايه، وبعد كده العناوين والارقام التليفونات وكده والموقع بتاعه، اذا كان في باركود في حاجه بتحطها له، صوره، اذا كان في ايميلات، في اكونت على الفيسبوك، على الانستجرام، على تويتر، على يوتيوب. الكارت ده هو واجهه مثلا الجيم اللي احنا هنعمله ده. وطبعا بتبقى الكروت الشخصيه متاخده من نفس الوان البانر بتاعته، متاخده من نفس الوان البروشور بتاعه، الفلاير، الحاجات بتاعته كلها بتبقى كلها الوان قريبه من بعضها، بحيث ان اللي يبقى له هويه او اللي يشوف الكارت بتاعه يعرف هي دي البانر بتاعه، هو دي اليافطه بتاعته. الفلاير نفسه يبقى قريب برضو من الالوان بتاعته. نخش على طول في التصميم. وانت عشان تفتح مقاس للكارت، فايل، نيو، نيجي هنا بنختار المقاسات بتاعتنا في الجنب ده اليمين ده. طبعا بناخد بالسنتيمتر. هنيجي هنا في الويدز هنكتب 9، وهنيجي في الهايت هنعمل 5. ده المقاس المتعارف عليه او هو ده الشائع يعني عندنا هنا. وهنا هننزل تحت على ريزوليوشن. الريزوليوشن في طبعا بنشتغل بالبكسل انش، واي مطبوعات ورقيه الريزوليوشن بتاعها بيكون 300. نيجي تحت هنا الكالر مود. طبعا احنا اتكلمنا في الفيديو بتاع الالوان عن الكالر مود، الار جي بي والسي ام واي كي. اي مطبوعات ورقيه هتبقى سي ام واي كي. ونقول كريت، يظهر لنا الملف بالشكل ده. طبعا انت قبل ما تشتغل خالص خش على جوجل، على فريبك، على اي مواقع بتعرض كروت الشخصيه. مثلا نخش على جوجل وتكتب مثلا بيزنس كارد، وتبص كده على حاجات وتشوف وتعمل تغذيه بصريه لعينيك، وتشوف الكروت اللي موجوده عامله ازاي. بتشوف الوان معينه تختارها، بتشوف حاجه تمشي مع التصميم بتاعك. طبعا انت شفته خلاص وتمام واوكي، بتخش على البرنامج بتاعك. طبعا قبل ما اشتغل بعمل حاجه هنا اسمها جايد. الجايد ده عشان خاطر ان انت لما يجي الفني بتاع القص يجي يقص، لان الكارت ما بيبقاش لوحده، الكارت ده بيبقى في مجموعه كروت. يعني بيبقى مثلا هو بيطبع على نص فرخه، على ربع فرخ. ربع فرخ طبعا ده يعني مثلا 35 في 50. فهو بيجمع الكروت كلها جنب بعضها وبيبدا يطبع. وبعد كده في الاخر خالص بعد ما يخلص طباعه بيبدا يقص كل كارت لوحده. فانت ممكن يجي هنا كده يخش ياكل شويه من البيانات بتاعتك، ياخد حاجه. انت بتحط حاجه اسمها جايد، كنترول ار يظهر لنا الجايد بتاعنا او المسطره بتاعتنا. كنترول ار بتخفيها تاني عادي، كنترول ار تاني نرجع. لو سحبنا كده بيبان معانا الجايد. طبعا لو دوست كليك يمين هنا كده بيجي لك بالبكسل، بالانش، بالسنتي، بالملي، بالبوينت، بالكذا. احنا شغالين على السنتي فبنضغط هنا بيبين لنا هنا من 0 ل 9. تمام، يعني ده 9. بيجي لك من هنا لهنا من 0 ل 5. طبعا الجايد ده بتعمل لك مثلا 3 ملي. اكبر شويه كده واسحب، فبجيب على ال3 ديت واسيب. دي طريقه. واجي من هنا كده على ال3 اسحب واسيب. تمام، واسحب لفوق كده. اقرب طبعا الكارت اهو، اقربه شويه من الجايد بتاعتنا او الجزء اللي فيه الترقيم بتاعنا ده، واضغط كده هنا واسحب، واجي اعد 3 دول
واسحب كده، ومن الجنب التاني نفس الحكايه، باجي من عند التسعه كده 1 2 3. خلاص كده انا تمام. كده عملنا الجايد بتاعنا. في طريقه تانيه لو شلنا الجايد ده خالص، الطريقه التانيه من فيو، وهنا نيو جايد، في الهوريزونتال وفي الفيرتيكال. الفيرتيكال 0.3. اوكي، بيجينا بالشكل ده. بنيجي تاني نعمل فيو نيو جايد، ونعمل نيجي على الهوريزونتال ونعمل 0.3. اوكي كده تمام. الايه من هنا ومن هنا تمام. طب احنا عايزين نعمل من تحت ومن الجنب. انت ممكن تخصم 3 مللي من الخمسه من هنا، بس احنا مش هنعمل كده. احنا هنيجي هنا على ايمج، وهنيجي على ايمج روتيشن، واعمل 180. تمام. يجي طبعا الجايد بتاعنا تحت هنا وفي الجنب هنا، واجي على فيو نيو، واعمل برضو زي ما عملت المره اللي فاتت 0.3، واجي تاني على فيو واعمل نيو جايد، واجي تحت هنا واعمل 0.3. كده الجايد بتاعنا تمام. الطباعه هتبقى او البيانات بتاعتنا هتبقى في المنطقه دي. فانا دي المنطقه اللي هي السيف بتاعتنا، المنطقه الامنه بتاعت الشغل بتاعنا. عندنا اختيار هنا ارت بورد تول، بضغط عليه بيجي لك هنا الوايدز بتاعه، الحاجه بتاعته. طبعا هنا لو جينا كده وعملنا كده سحبنا على المنطقه دي، يجيبها لك بالظبط هنا كام؟ 9. طبعا احنا هنجيب على اللاير هنا عشان تشوف معانا. بيظهر لك هنا ايه؟ ارت بورد 1. يجي لك هنا فوق الخصائص بتاعه الارت بورد. انا عايز اعمل الظهر بتاعه، باجي تحت هنا كده واضغط زائد، بيجيب لي ارت بورد 2 زي ما انتم شايفين هنا 1 و2. اشيل الزيرو ده وابدا اطلع ده فوق، اعمل كنترول حرف الدال بتطلع فوق، او كنترول حرف الجيم ينزل تحت. بس نجيب اللي هو الارت بورد فوق، اللي هو الوش بتاع الكارت. وانت لو عايز تعمل حاجه تانية بالجنب في اي مكان هنا برضو بتقدر تعمل بنفس الطريقه، بتزود معاك ارت بورد، تديك ميزه ان انت تبقى شايف التصميم كله مع بعض. وابدا اشتغل. اول حاجه عندي هي الباك جراوند، كنترول او يفتح معايا المكان اللي انا حاطط فيه الصور بتاعتي، تفتح معايا. ببدا اسحبها في التصميم وبصغر كده. كنترول تي تبدا تتعامل بقى بالشيفت او بالالت حسب الاصدار اللي عندك. اعمل عليها كنترول اتش تشيل الجايد ده. عندي هنا في التصميم في هنا شيب، واجيب معايا اللي هو الشيب ده وبضغط كده واسحب، بيظهر لي الشكل بتاعي ده. وببدا اعمل له روتيت كنترول تي، واول ما اجي جنبه هنا كده بيتغير المؤشر واسحبه كده. تمام. طبعا اللون احب انا ايه اظبطه شويه عن كده، واضغط هنا على الفل، اخش هنا على الالوان، بيظهر لي الالوان. طبعا انتوا عارفين السي ام واي كي زي ما قلنا في الفيديو بتاع الالوان. هنا السي ام واي كي سيان ماجنتا يولو بلاك، يبقى اليالو 100 والماجنتا 100. تمام. يبقى بالشكل ده. وببدا اختار اللون بتاعي كده. بقى اللون لما نيجي نختبر هنا كده، نضغط هنا ونختبر كده، هنلاقي اللون بتاعنا 100%. عايز اخد نسخه من الشيب بتاعي، الت وبضغط على الشيب واسحب. بقى عندي نسخه تانية اهيت، واغير لها لونها برضو. ممكن من هنا اخش هنا كده وازود شويه غمقان كده. طبعا هنا في اشاره بالنسبه لي، بضغط كده يديني اللون المظبوط بتاعي واقول اوكي. طبعا انا عشان تيجي الايد ديت كده بضغط مسطره وبتيجي الايد، وبضغط واسحب ورقه العمل بتاعتي كده زي ما انتم شايفين كده. ركزوا معانا عشان في تفاصيل. الموضوع مش في التصميم، الموضوع في التفاصيل. دي بتتعمل ازاي ودي بتتعمل ازاي. انت المفروض تتفرج على فيديوهات كتير وتتفرج على حاجات كتير. ممكن في حاجات ما تحس ان انا مش عايز اشوف التصميم ده، لا، لكن اللي بيقدم الفيديو هو بيشتغل بطريقه معينه ممكن هي تريحك. فانت ركز معايا عشان في خطوات هتسهل عليك وهتخليك اسرع في التصميم. كنترول جيم نزل تحت، خليه بره كده وتخليه كده. دي حاجات اختياريه بتاعتك انت وذوقك انت. فانا هخليه كده واجي على اللي فوق واخد منه كوبي برضو بألت واسحب، واجي هنا عند الايه المود، ابدا اغير كده حاجه ايه تمشي معايا. ابدا اغير. طبعا ده كويس، كلر دي كويسه. خلاص كده انا حطيت الشيب بتاعي. ابدا احط الصوره، احط البيانات. طبعا انا ببقى مجهز التكست بتاعي اللي العميل عطوهولي. باجي على اول حاجه هنا واكتب. طبعا هو مكتوب بالاحمر. عشان تكتب بتضغط على حرف التي من هنا او حرف التي من الكيبورد وتضغط ورقه العمل. انا هنصغر شويه عشان البيانات تبقى باينه معانا. وابدا اكتب كلمه جيم عشان تبقى كابيتال، بدوس كابس لوك وبكتب. طيب انا عايز اختار خط، بنشط كده الخط بتاعي وابدا اجي هنا اشوف نوع الخط اللي انا عايزه. بقلب كده وبيبان لي على اليمين هنا التغيير بتاع الخط او الخط هنا اهو. واكبر شويه، عايز اكبر. طبعا انتوا عارفين من هنا ابدا اكبر. عايز اللون الاحمر هنا، عايز اغير الاحمر عادي مفيش اي مشكله، 100% 50% واوكي. اجي اكتب كلمه فتنس، باخد الت واسحب بالماوس كده بالمفتول وكنترول تي واضغط ضغطتين وابدا اكتب كلمه فتنس.
وانشطها كده واصغرها طبعا، واجي اختار نوع خط تاني يبين الكلمه عن كده. اكتب هنا لو انا حافظ الاسماء الخطوط بتاعتي، بكتب هنا في الجزء ده اسم الخط واضغط عليه كده، خلاص بقى تمام. عايز بولد اجي هنا كده. طيب انا عايز اوسع الحروف عن بعضها شويه، اجي على دي اضغط على الجزء ده، بيجيني حاجه اسمها الكاركتر. اجي على الكاركتر واجي على الجزء ده حرف الفي اي ده، وابدا ازود مسافه بين الحروف وبعضها. يا ريت تركزوا معانا يا جماعه، لان الفيديو ده هو ملخص لكورس الفوتوشوب بالكامل. واغير لون الخط، باجي هنا كده اضغط واسحب كده، اجيب على الابيض تكون اي ام واي كي كلها زيرو، تمام. او من هنا كده حرف الاف 6 مرات كده يقدر يظبط معايا، واقول اوكي. كده الابيض 100%. اصغر برضو شويه من هنا وابدا اسحبها كده، تمام. انشطهم الاثنين مع بعض، دي ودي ممكن كده شيفت يبقوا هما الاثنين مع بعض، وابدا اسحبهم كده لفوق شويه. طبعا انا هعمل كنترول اتش. انا ممكن اجي بالبيانات بتاعتي لغايه هنا كده، دي فايده الجايد. نشيل كنترول اتش، نشيل الجايد بتاعنا، وابدا احط البيانات التانية. تيرن فات انتو، اجي هنا كده واجي على فتنس واخد منها الت واجي فوق انشط واكتب تير. طبعا دي هتبقى اصغر شويه، والت واسحب كنترول تي وحرف التي من الكيبورد وانشط واجيبها هنا كده شويه كده، وكلهم بمحاذاة الشيب بتاعنا ده. اغير لونه وتاخد تيرن تاني، تنشط على تير وتاخد. طبعا انت لو عايز تنشط على اي حاجه، بص هنا كده، طبعا عندك هنا العلامتين دول فاضيين كده مش متنشطين. لما تيجي تنشط اي حاجه بتيجي بكنترول وتضغط. اول ما تعمل كنترول بيجي لك الاشاره فوق اهي. انا بعمل كنترول كده كده، شلت ايدي من الكنترول. تعمل كنترول وتسحب، خلاص كده ايه الحاجه متنشطه معاك، تمام. والت وتسحب تيرن فات، واجي على بكنترول واضغط كده. انا نشطت ايه كلمه فات، الت واسحب. هما ممكن تلاقي واحده داخله على واحده او كده، تمام. باجي عليهم من هنا كده مع بعض بضغطه هنا الاول، وباجي تحت هنا وبعمل شيفت واضغط، بنشطوا كلهم مع بعض. وبعمل ايه، باجي هنا الادوات بتاعت المحاذاه بتاعت الكتابه او بتاعت اللايرات، واضغط هنا. المسافه بين كل سطر والتاني واحده. دلوقتي انا لو عملت كليك يمين بيظهر لي كل اللايرات اللي تحت الضغطه اللي انا ضغطتها. يجي لك هنا اهوت الارت بورد اللي هو الاولاني ده، وبيجي لك تحتها حسب ما انت ضاغط في المكان اللي انت ضاغط فيه. انا عايز مثلا اكتب، اضغط كده الت واسحب، واجي تحت هنا حرف التي من الكيبورد واضغط ضغطتين انشط، واعمل هنا ايه الادرس. طيب والارقام كده مثلا نمبر 002 عشان يبقى برضو ايه. طبعا الكتابه هنا عكست معانا، كويس ان هي عكست معانا واحنا بنصور. هي عكست معانا، المفروض هنا 002 في الجنب الشمال مش في الجنب اليمين. فبنشط كده وباجي هنا على الكاركتر، في حاجه جنبها هنا اسمها باراجراف، بضغط في 2 هنا اهوت. لما اعمل كده حولت لي 002 على الشمال. لو ضغطت عليها تاني هتحولها لي على اليمين. هي دي حل المشكله بتاعت الكتاب. ضغطنا على المفتول، في لوجو، المكان ده له لوجو وله صوره، لازم الصوره تتحط برضو او ما تتحطش عادي. يعني في ناس بتحبش الصور، انا زي حالتي انا كده بحبش احط في الكروت الشخصيه صوره، لكن هو طالب كده مثلا، يعني فانت بتضطر تجيب صوره، واحنا بنجيب الصوره عشان نشتغل عليها، عشان تعرف احنا هنشتغل عليها ازاي. برضو باجي كنترول او وافتح اللوجو بتاعي، تمام. انا عايز اخد اللوجو ده، باجي باداه السلكت، مش اي سلكت كمان، لا انت لقيت الحاجه هنا لونين بس، فباجي اختار الماجيك تول واجي هنا. لو دول متنشطين كده بتشيل التنشيط ده. ليه؟ ان انا لو ضغطت عليهم الاثنين اهوت وجيت ضغطت هنا هتاخد لي جزء بس اهوت وسابت لي اللون الثاني هنا. لكن انا لو شايلهم الاثنين، مثلا جيت ضغطت في اي مكان هنا خدت الابيض كله، ضغطت هنا خدت الرمادي ده كله. بضغط حرف الفي عشان يجيب لي المفتول، وبسحب اوديها هنا، اضغط مسطره واسحب كده عشان تجيب لي الايد دي تظبط التصميم. كنترول تي وبالت عشان تجيبها لي نسبه وتناسب. في طبعا ده في الحقيقه في الفوتوشوب 21. انتر واسحب اللوجو بتاعي اجيبه هنا مثلا، ولو باللون ده مش وحش ممكن يصغر عن كده شويه. انا عايز الصوره، كنترول او وبضغط عليها ضغطتين بتفتح معايا هنا كده، واجي على التصميم واسحب الصوره. خلاص الملف الاصلي بتاعي بقفله، اصغر شويه كده عشان اشوف الصوره فين. كنترول تي، مش جايب الحيز بتاعها، باجي بالت واسحب كده، تمام. ظهرت قدامي، بشيل ايدي من على الالت، الت تاني. يبقى انا عايز احطها هنا في الجنب ده. بعمل ايه وهي متنشطه؟ كنترول تي، اعمل كنترول تي كده، كليك يمين عليها، فيليب هوريزونتال، بتجيلي الجنب التاني. اعمل انتر، الصوره فوق البيانات كلها. انا المفروض قبل، عشان اسهل عليك برضو، لو انت عندك بيانات كتير هنا او لايرات كتير هنا هتضطر تعمل كنترول جيم كتير قوي عشان تنزل زي ما انت شايف كده، عشان تنزل
الصورة في المكان اللي انت عايزه. انا عايزك لما تيجي تشتغل، طبعا انا هنحذف الصورة دي عشان نعملها قدامكم عملي. هاجي اجيب الصورة، طبعا قبل ما اروح للصورة بنشط على الارضية بتاعتي، مش بنشط فوق. لو نشطت فوق هتنزل في المكان ده، تمام. هتفضل تديها انت ايه، كنترول جيم كنترول جيم لغايه ما تنزل في المكان اللي انت عايزه. انت عايزها فوق الارضيه، بس في المكان اللي انت عايزه. حسب، لو عايزها هنا ماشي، لو عايزها هنا ماشي، بس حسب ما انت انا عايزها هنا، عايزها عند الباك جراوند بتاعي. حلو الكلام. باجي هنا اوبن او كنترول او. طبعا انا بقول بالتفصيل عشان الحاجات دي الناس اللي ما تابعتناش في الكورس شافوا الفيديو ده يستفادوا معانا برضه. ولو في حاجه واقفه معاكم كلموني في الكومنتات وقولي لي في حاجه كذا كذا عملناها وما مشيتش معانا، ان شاء الله ربنا يقدرني ويرد عليكم. انا ممكن اجي من هنا قبل ما اروح هناك خالص، قبل ما اروح اخش على الصوره او اشد الصوره من هنا احطها هنا في الكارت بتاعي. اجي على ايمج، واجي على ايمج روتيشن، واجي هنا فيليب هوريزونتال، واجي هنا كده اسحبها سحبتها وسبتها. هنقفل بقى الاصلي كده. الصوره نزلت فين؟ نيجي نبص هنا في اللايرات، الصوره نزلت فوق الباك جراوند في المكان اللي انا عايزه. لو انا منشط هنا هتنزل هنا، لو انا منشط هنا هتنزل هنا. فانا كنت عايزها في المكان ده، خلاص تمام. كنترول تي وابدا بالت، اضغط الت كده واسحب. في اصدارات تانية بيبقى شيفت الت. خلاص انا حطيت الصوره بتاعتي في المكان اللي انا عايزه. في جزء باين عندنا هنا اهو عايز اشيله، ممكن اجي هنا بالاستيكه بتاعتي وامسح على طول، لكن لا، انا انصحك ان انت تعمل حاجه اسمها ماسك. طبعا عندك الدرس بتاع الماسك في الكورس. بضغط ماسك، حلو. بيجيني هنا الماسك بالشكل ده. الناس اللي ما شافتش الفيديو بيجيني بالشكل ده. اجيب البروش بتاعتي، طبعا الماسك بيخفي بالاسود وبيظهر بالابيض. انا اخليها على الاسود عشان اخفي. واجي كليك يمين هنا. البروش بتاعتي شكلها ايه؟ انا عايزها ناعمه، عايزها حاده. هي بالنسبه لي النوبه دي حاده او ناعمه مش هتفرق، لان هي هتيجي هنا. اضغط في اي مكان كده بره عشان يروح المربع، وابدا اكبر من حرف الدال. طبعا هي ما بتكبرش معايا ليه؟ انا دلوقتي بكبر هنا اهوت، وصلت معايا ل 1200، ما كبرتش معايا. بسبب ايه؟ ان انا الكابس لوك اللي هي لما كنت جيت اجيب الحروف كابيتال ضغطت كابس لوك فهي ما ظهرتش معايا. نضغط حرف الجيم نصغر. طبعا كل ما انت بتشتغل بيبان معاك حاجات وبتجيلك عقبات قدامك، فانت بتعديها ازاي؟ ان انت بتتعلم، تشوف فيديوهات كتير، لان في تفاصيل في التصميم. انت ممكن ده تصميم سهل، ايوه هو سهل فعلا ومفيش اي مشكله، بس التفاصيل اللي تخليك انت مصمم محترف. محترف ازاي؟ ان انت تكون اسرع. طيب احنا مسحنا هنا، لكن ليه بقى بالماسك؟ ليه؟ عشان الناس اللي ما حضرتش الفيديو بتاع الماسك. انا ممكن ارجع دلوقتي اقول انا عايز، لا انا عايز الجزء ده في التصميم، يعني بعد ما اخلص التصميم، لا ده انا عايز الجزء اللي كان موجود ده. اعمل ايه؟ اقوم جاي الابيض فوق وبالبروش بتاعتي وابدا ارجع جزء انا عايزه، تمام. كنترول زد ونكمل التصميم. كبر شويه كده. بص على التصميم بتاعي، محتاج اعمل فيه اي حاجه. محتاجين نحط مثلا الاكونت بتاع الفيسبوك، الاكونت بتاع التويتر، الحاجات دي. كنترول او هنا موجودين معايا هنا. ببدا طبعا انشطهم كلهم كده مره واحده. هنا كليك وهنا شيفت، مع الشيفت كليك هنا واسحبهم واحطهم هنا بالتصميم. هم كبار شويه، خلي بالكوا انا كده سحبت غلط. انا هفضل اعمل كده كنترول دال اطلع فوق، تمام. المفروض اعلم على الشيب دهوت اللي قدامكم ده واقوم ساحب اللوجو بتاعي. كنترول تي كلهم مع بعض انشطهم الثلاثه كده، وكنترول تي اصغرهم مع بعض عشان يبقوا قد بعض مع الالت او من غير الالت. واجيبهم هنا كده مثلا بمحاذاه الشيب بتاعنا دهوت. هنا الانستجرام اهوت انا مسميهم. طبعا حاول تسمي الحاجه اللي انت بتدخلها عشان تريحك وانت شغال. واجي على التويتر اضغط عليها كده او كنترول واضغط واسحب. اشيل ايدي من على الكنترول. طبعا هم كده المسافات بينهم مش مظبوطه. باجي انشطهم الثلاثه واجي على ديت اضغط عليها، يبقى المسافه بينهم كده تمام. دي جايه كده شويه، بضغط كنترول هنا كده، بضغط كليك يمين تويتر اهيت، تمام. بسحبها. طبعا انا بجيبها لك بكل الاشكال عشان انت تستخدم الحاجه اللي تريحك انت. هنسميه هنا اي حاجه بقى. طبعا انا الفيسبوك بتاعي اسمه سعد الحجر، والانستجرام اسمه سعد الحجر، وتويتر اسمه سعد الحجر، ويوتيوب اسمه سعد الحجر، فانت هتزهقوا مني. اجي اخد هنا طبعا كنترول كده وانشط والت واسحب نوع الخط اللي انا عايزه. ممكن اخد الخط ده بس انا مش هيمشي معايا. لازم في الحاجات دي يكون الخطوط سيمبل شويه بحيث ان هي تبين معايا التصميم. واكتب طبعا هي جايه سمول، نكتبها بالكابيتال مثلا عشان تبان شويه من الكابس لوك. المسافات بين الحروف وبعضها كبيره. بنشط واجي هنا على الكاركتر، ودي خليها بدل 260 اضغط هنا كده واجي على الزيرو تصغر معايا، اصغر منها الخط. ممكن يكون العلامات دي كبيره شويه. اجي على العلامات بتاعتي. طبعا انا هعمل لهم هنا، طبعا لو حبيت تعمل لون هنا كده في اي لاير من دول بتيجي عليه كليك يمين كده اهوت تدي له اللون اللي انت عايزه. انا عملتهم كلهم طبعا، انا هخليها نون. انا جبتهم كلهم كده اهوت
بالشكل ده عشان ابقى اقدر اتحكم فيهم. كنترول تي اصغر شويه واجيبهم بالشكل ده. فكرة ممكن احطهم هنا كده يعني، ارفع دي شويه كده بالاسهم. طبعا الاسهم برضو بتقدر تتحكم في اللاير بتاعك، وده برضو كليك من عليه. بس كده اوفر قوي يعني متهيألي. يعني انا ممكن اخلي اللون ده اغيره، اخليه مثلا اسود. اجي من هنا كده من عند الاف اكس كلر اوفرلي اصفر، خليه اسود مثلا عشان يبقى مطفي شويه، عشان ما يبانش لانه ظاهر قوي فاقع في الاحمر. طيب انا هعملهم الثلاثه كده كل شويه اخش على الاف اكس؟ لا، ده انا اجي هنا كليك يمين، كليك يمين كوبي لاير ستايل، واجي انشط الاثنين دول كده بالشيفت، كليك يمين عليهم واعمل بيست لاير. بقوا الثلاثه كلهم باللون ده فطفوا شويه. ابدا بقى اعمل اي تاتش في كلمه جيم. طيب انا عايز اعمل اي طرطشه كده شكل هنا في كلمه جيم. باجي على البروش وادخل هنا كده واختار البروش دي مثلا حاجه يكون فيها شغل شويه، انشط الكلمه دي عشان اللي انا هعمله يبقى فوق. اعمل لاير جديد. تعمل لاير جديد منين؟ من هنا، يظهر لك هنا في الجزء ده، وتختار اللون اللي انت عايز تعمل بيه. تيجي من هنا تضغط تختار لون مثلا اسود، اضغط كابس لوك، خلاص بانت معايا الفرشه بتاعتي تمام. اقدر اكبرها من حرف الدال، اصغرها، بضغط. طبعا انا كده بضغط بتجيب لي الطرطشه جوه الكلمه، على الكلمه وعلى الارضيه. اجي هنا كده واضغط حرف الالت يبان معايا السهم بالشكل ده. بضغط حاجه اسمها كليبنج للجزء ده على. طبعا انا كده انا فوق فتنس، المفروض اضغط كنترول جيم وانزل تحت اعمل الت، بيتغير لي السهم بالشكل ده. واضغط كده هنا بالشكل ده، بيجيني السهم ده ان الجزء اللي انا عملته ده داخل الكلمه اللي انا عملتها دي. احط التاتشات والحركات بتاعتها بالشكل ده. طيب انا مش عايز الجزء اللي انا قررته ده يعني الحواف بتاعت الفرشه بتاعتي. باجي بالاسهم كده واضغط بالسهم كده، تبدا تلف معايا. اديها التاتش بتاعها كده، اديها كده عشان تاخد شكل من اشكال الفرشه، واقلل الاوبستي بتاعها شويه. باجي برضو على كلمه فتنس، بقت بالشكل ده. باجي هنا على الاف اكس دروب شادو وابدا اسحب هنا كده، مش باين معايا. ازود الاوبستي شويه واقلل السايز تمام. اقول اوكي. ممكن اجي كده بالبنتول واجي على الفل بتاعها اكنسله كده، اخليها بدون فل. واجي على الستروك اخليه مثلا ابيض زي الشرارة ولا حاجة كده. ازود الستروك بتاعها خليه 3. واجي اعمل ماسك، بضغط على الماسك ده من هنا واجيب البروش بتاعتي واغير الفرشة بتاعتي كده تمام، واضغط في اي حتة هنا كده واجيب الاسود فوق واصغر. طبعا انا لو عملت دي كده المفروض ننزلها شوية لتحت او نغير اتجاهها كده، نجيبها كده مثلا. طبعا انا عملت كنترول تي، وبكنترول كده اضغط على كنترول واسحب الجزء ده هو وادوس انتر. اجيب البروش بتاعتي تاني وانا ضاغط على الماسك هنا واجي امسح الجزء ده. طبعا الجزء ده ما اتمسحش معايا ليه؟ عشان الفلو بتاعه قليل جدا، خليه على 100. واجي كده امسح واصغر شويه، امسح الجزء ده. ممكن اجي هنا برضو كده اعملها كده، تبقى عامله البروش بتاعتي اخليها ناعمه شويه. اجي هنا كده اخد الناعمه واكبرها شويه من هنا، اضغط ضغطتين 3 كده بحيث ان هي تموتها كده من الاخر، تبقى بالشكل ده. صغر. طبعا دول مبوظين التصميم فاحنا هنشيلهم خالص. بنشط الصوره ازاي؟ كنترول واضغط على الصوره واجي هنا مثلا عايز افتحها شويه اغمقها شويه، باجي على قائمه ادجستمنت. عندك الفيديو بتاع قائمه ادجستمنت بالكامل، واجي على ليفل بتديني، وابدا من هنا زي ما قلنا قبل كده ممكن افتح واغمق. بس طبعا انا عندي الكارت كله بيفتح معايا لون التصميم كامل، بيفتح معايا ويغمق معايا. باجي هنا على حاجه اسمها كليبنج ماسك واضغط هنا. اجي اي حاجه اعملها تحصل بس للصوره اللي انا شغال عليها. ابدا افتح شويه كده واغمق شويه كده. عايز اشتغل على الظهر عندي هنا اهوت. اجيب اللايرات الاول قبل اي حاجه، اجيب اللايرات اللي انا عملتها في الارت بورد الاولاني، اضغط تحت هنا كده واضغط الشيفت على اخر لاير كلهم يتنشطوا معايا. وبعمل هنا من هنا حاجه اسمها جروب، اضغط هنا كده تجي لي جروب او كنترول جي من الكيبورد، واعمل هنا اضغط هنا كده واكتب الوجه الارت بورد 2 وابدا اصمم الوجه التاني. كنترول او الخلفيه التانيه اللي انا عايزها اسحبها احطها في الارت بورد التاني. كنترول تي وابدا اصغرها واجيب اللوجو بتاعي حرف الدبليو من الكيبورد، يا اما اضغط هنا كده واخد الماجيك بوند تول واضغط في اللون هنا وحرف الفي، او اضغط على الموف تول وابدا اسحبها واجيبها في الارت بورد التاني. كنترول تي مع الالت عشان تيجي كلها مع بعضها، وابدا احط ده في السنتر. كنترول ايه بتجيب لك تحديد السلكشن ده، وبتيجي من هنا تضغط كده
الجزء ده وتيجي هنا تضغط كده، بقت كده بالظبط وسط التصميم. ممكن اخلي لون اللوجو ده بلون تاني، باجي على اف اكس واعمل مثلا جريدينت اوفرلي، جريدينت يعني لونين مثلا مختلفين عن بعض. باجي بضغط هنا كده واجي على البيزك مثلا اختار اللونين دول، اجي هنا اخليها مش راديال اخليها لينر، واضغط هنا تاني عشان هنا اللون بتاع الخلفية واكل شوية من كلمة هنا، ابدأ اخفف اللون شوية تنطق معايا بالشكل ده، اقول اوكي. اخلي اللوجو ده يعني برضو حاجة في الخلفية تانية من اللون الاحمر، اجيب البنتول بتاعتي اضغط كده اضغط كده كده. طبعا هو مش عاطيني فيل جوه، بروح هنا على الفيل ادي له مثلا اللون الاحمر بتاعه، اخليه اغمق شويه عادي مفيش اي مشكله. انا مش عايز الاستروك كده في حاجه، اضغط هنا كده الت حرف الفي الاول، حرف الفي من الكيبورد، واجي كده الت واسحب واعمل كنترول تي، كليك يمين فيليب هوريزونتال، والف كده الحاجه الرسمه بتاعتي كده، واجيب دي برضو ممكن اخد الت من ده كده اسحبه وكنترول ايم وانزله تحت، يسحبه فوق وتحت كده، يا اما كنترول جيم وابدا اغير ضغطتين كده وابدا اغير اللون بتاعه خلاص، واخليها مش كبيره قوي كده، وابدا اعدلها شويه كنترول تي واجيبها كده شويه حلوه كده. اشيل دي بقى واخد الاثنين دول مع بعض والت واسحب واعمل لهم روتيشن واحطهم بالشكل ده، يبقى انا كده عملت الكارت بتاعي وش وظهر. طيب انا عايز احفظ التصميم بتاعي، احفظه بكذا صيغه. اول حاجه الفوتوشوب الصيغه بتاعته بي اس دي، بعمل كنترول اس بالكيبورد واجي هنا الاقي اضغط هنا كده الاقي اول حاجه اختيار عندي فوتوشوب بي اس دي بي دي دي بي اس دي تي، احنا اللي يهمنا بي اس دي، واجي هنا اسميه، قلنا اوكي خلاص كده محفوظ بصيغه البي اس دي. ممكن اقدر اعدل عليه بعد كده اغير فيه حاجه اظبط فيه حاجه. في عندي حاجه تانية ممكن احفظه بصيغه تانية، باجي كنترول شيفت اس، كنترول شيفت اس بيديني نسخه تانية، بقدر هنا اجي هنا واجي اغير اخليه جي بي جي جي بي اي جي جيبك واعمل سيف، يديها لي بيديني الكواليتي كده. بقى انا بضغط على السلايدر ده واجيبه للاخر اخليه على 12 على الماكسيمم بتاع الصوره، الجوده بتاعته تكون عاليه، واقول اوكي. باجي على حاجه تانية كنترول شيفت اس وباجي هنا بضغط هنا وباجي على حاجه اسمها تي اي اف اف او تيف، اوكي بضغط عليها وبعمل سيف بنفس الاسم، هتخش برضو بنفس الاسم بيجيني بالشكل ده، ما بعملش اي حاجه، بعمل اوكي كده، بضغط هنا كده بقول اوكي. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت التواب الرحيم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.